السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا التمرين الثاني أو التمرين الخمسطاش مزيان. غادي نديرو واحد لونسومبل أخرى اللي هي متغيرة على لونسومبل اللي كنت درت ديجا في الفيديو اللي قبل، اللي هي أ إيكال بلوس بي فوا إي. مزيان، هذه متغيرة شوية يعني ماشي بحال إذا إكزارسيس 15 سوا أ إيكال لا إم سور دو à la puissance n tel que m appartient à z ou n appartient à n. Un sous-anneau unitaire de q plus point contenant z, يعني a inclus dans z. Première question, هي montrer que x appartient à i de a. X appartient à i de a, يعني inversible, x est inversible. Équivalent dire qu'il existe un cas appartient à z tel que x est égal plus ou moins 2 à la puissance k. Première question. قلنا اولا نديرو واحد سميتو واحد لانونس لينونس بحال هكا، سوا اكس qui est égal à m sur 2 à la puissance n qui appartient à a. ناخذ واحد الاكس اللي هو واحد قال لنا هنا اكس، ناخذ واحد الاكس qui appartient à a. الا كان كي اكس appartient à a يعني راه غيساوي لنا ام دوزين ام سور دوزين. مزيان، قلنا كنتمنى تبان لكم مزيان. قلنا x appartient à i de a équivalent à dire que quoi, x appartient à i de a équivalent à dire x هي m sur 2 à la puissance n qui appartient à i de a. ما درت والو هنا، غير عوضت x ب m équivalent à dire que و i de a كما قلت لكم راه i de a ديما راه هي لي ديفيزور دو ليليمون نوتر ديال هادي، ليليمون نوتر ديال a. وليليمون نوتر ديال a البروميي إيليمون نوتر يعني ان دو a هو ليليمون نوتر ديال ان دو زد، و ان دو زد هو واحد، يعني البرودوي ديال ملتيبليكاسيون هذه غتولي زد بلس بوان. وبحيث هنا قلنا كونتونون زد يعني انكلي دون زد ا انكلي دون زد. الا كانت ا انكلي دون زد يعني في الداخل ديال الزد مزيان، يعني راه اوتوماتيكمون ليليمون نوتر ديال هذه غيكون ليليمون نوتر ديال ا. هذا الشيء اللي كان يعني ان دو ا ايكال ان. وإلا كان هذا مزيان، إلا كان هذا كينتمي لي ديفيزور دو ان، راه داكشي علاش كنقولوا إل إكزيست واحد الفالور بحال هذا بحيث البرودوي ايكال ان. هذاك الشيء علاش كنقولوا il existe un m m prime appartient à z et n prime appartient à n tel que m fois 2n et m prime fois 2n prime égale à 1. يعني كاين هذا اللي خدينا راه من بحال هذا سو فورم سا. مزيان، يعني il existe un m prime appartient à z et n prime appartient à n tel que لو برودوي ديالهم كيساوي لنا 1، لانه هذا كيقسم لنا واحد. يعني كاين بحال الا قلت لك شحال جوج مثلا كمثال x appartient، اولا نكتب لكم هنا باش ما نوسخش هنا x appartient à la diviseur de 1 par exemple. هذه اش كتعطينا بلا انه il existe un x appartient par exemple لواحد لونسوبل a x prime tel que x fois x prime est égal à 1. مزيان، هادشي اللي درنا هنا. équivalent dire que il existe un m prime appartient à z et n prime appartient à n tel que m fois m prime est égal جوج أس n في جوج أس n غادي نجمعو الأسين لي بويسونس غادي يتجمعو وغادي نديوه للطرف، يعني هذا غنديوه لهنا، يعني جوج على بويسونس n بلس n بريم. مزيان، هاد المقام غيمشي لهنا. مزيان، دونك اشنو كنستنتجو هنا؟ équivalent à dire que n fois n prime est égal à 2 à la puissance n plus n prime. يعني هاد m كتقسم لينا n à la puissance n 2 à la puissance n plus m. مزيان، يعني m divise
2 à la puissance n plus n prime. بحال إلا قلت لك هنا جوج فوا x إيكالا مثلا 12، يعني جوج ديفيز 12. راه هي هذه بار اكزومبل m فوا m بريم جوج فوا x إيكالا دوز، يعني جوج كتقسم لينا، يعني جوج كتقسم لينا 12. مزيان، لأنه جوج كتساوي لينا 12 كتساوي لينا جوج سالب 6، يعني جوج كتقسم لينا. مزيان، راه داكشي اللي درنا هنا. وإلا كانت ام كتقسم لينا ان بلس جوج على بويسونس ان بلس ام دون زد. علاش قلنا دون زد؟ لأنه ام كتنتمي لنا لزد، ها هي دون زد. الوغ ولا équivalent dire que il existe un is qui appartient à quoi? À n tel que m égale à plus ou moins 2 à la puissance s. ها شوف شنو قلت لكم. قلت لكم هنا m divise 2 à la puissance n plus n prime، ياك؟ يعني هاد m يمكن تساوي لنا واحد جوج حيت دون زد، يعني يقدر تكون هذه موجبة ولا سالبة. جوج على بويسونس اس مثلا في هاد فوا. مزيان، يقدر تساوي لنا هذه بحيث انه جوج ان بلس ان بريم كتساوي لنا هاد ام زائد بلوس او موان جوج على بويسونس ان فوا واحد العدد، بحيث البرودوي ديالهم كيعطينا هذه. لانه توجو خص ام خص تساوي لنا جوج على بويسونس شي حاجه، لانه هذا فيه جوج على بويسونس، يعني هادو كاملين غيساوي لنا جوج على بويسونس، بحيث خصنا نجمعوا لو بويسونس تساوي لنا ان بلس ان بريم. بحيث مثلا الا كان هذا زائد هذا غيكون زائد باش تعطينا هذا زائد اللي هنا، الا كان هذا ناقص غيكون هذا ناقص باش تعطينا زائد اللي هنا. مزيان، داكشي علاش هنا قلنا m égale à 2 plus ou moins 2 à la puissance n s عفوا. Ce qui implique que il existe un s appartient à n tel que quoi? tel que شنو عندنا x égale à m sur 2 à la puissance n. مزيان، و m لقينا واحد الفالور ديالها هو اللي هو plus ou moins 2 à la puissance s sur 2 à la puissance n، اللي هي شحال؟ plus ou moins 2 à la puissance s moins n. مزيان، équivalent à dire que il existe واحد le appartient à z tel que x égale plus ou moins 2 à la puissance k avec k égale à s moins n. مزيان، وهذا ما عرفناش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، داكشي علاش قلنا ك appartient à z. وراه هادشي اللي قال لنا هنا ك appartient à z avec x égale plus ou moins 2 à la puissance k. هي كنتمنى تفهموها الاخوان. بالنسبه لون ديدويغ راه هي هذه نيت، يعني قال لك هنا حيت هنا كيكون سي اي سولمون سي، راه هي هذه نيت لي زيليمون x appartient à iso a، يعني اون iso a هي راه هي السؤال نيت، هي هاد المونطري هاد البروف اللي درنا اولا هاد الخاصيه ولا هاد العلاقه اللي عطاك راه هي لي زيليمون انفيرسيبل. قال لك هنا اون ديدويغ لي زيليمون انفيرسيبل زو a، راه هي دو بلوز او موان دو على بويسونس كا افيك كا ابارتيان زد. مزيان، بحال التمرين اللي قبل اشنو قال لك هنا؟ ماشي هذا التمرين اللي قبل، اشنو قال لك هنا؟ قال لك مونطري لي كو a plus bi appartient à a، يعني انفيرسيبل يعني ايزو a سي سولمون سي a plus a au carré plus b au carré égal à 1. راه من هذه استخرجنا شحال كيساوي لينا لي زيليمون انفيرسيبل. مزيان الاخوان، كما شفتوا هنا هي on a iso a est égal à a plus b tel que a au carré plus b au carré est égal à 1. راه من هنا استخرجنا لي زيليمون انفيرسيبل. دو ميم بور cet exercice. مزيان، يعني راه هي هذه نيت لي زيليمون انفيرسيبل. مزيان، غير هنا ما يمكنش تقول كا كيساوي واحد ولا جوج، يعني بحال الا قلت هذا التمرين اون جينيرال. مزيان الاخوان، كنتمنى تفهموا بالتوفيق.